السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أقدم لكم موضوع عبارة عن موقع لاستثمار وتحصيل الأموال. تقوم فكرة هذا الموقع على شراء طيور، وهذه الطيور تقوم بتجميع النقاط لك، وتقوم بتحويل هذه النقاط إلى مال حقيقي. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم بالموقع. أدخل إلى الموقع. لاحظ الموقع بالشكل الرئيسي. الآن نأتي إلى كيفية عمل حساب جديد في هذا الموقع بالعودة إلى أعلى الصفحة والضغط على هذه العلامة الموجودة هنا. سيكون بإعطائك استمارة. تضع هنا اسم المستخدم الخاص بك، وتضع إيميلك، وتضع كلمة السر الخاصة بك، وتعيد كتابتها هنا، ثم تضع علامة على المربع وتقوم بالضغط على هذه العلامة، وتكون بهذا قد عملت حساب جديد في هذا الموقع. نأتي إلى كيفية الدخول إلى حسابك في الموقع. العودة إلى الصفحة إلى الأعلى، تقوم هنا بوضع إيميلك، وتقوم هنا بوضع كلمة السر الخاص بك والضغط على هذه العلامة، وعندها سيصبح الموقع بالشكل. لاحظ الآن الموقع يعطيك بياناتك الشخصية والتسجيل والاسم المستخدم والإيميل. لاحظ الآن في أسفل الصفحة ستجد لك رصيدين. الرصيد الأول هو للشراء داخل الموقع، والرصيد الثاني للسحب والإيداع من وإلى الموقع. لاحظ الآن بالعودة إلى أعلى الصفحة ستجد هنا في الرابط الأول حسابك الشخصي وما يتعلق فيه معلومات شخصية، والخيار الثاني سيعطيك الموقع رابط التسجيل الخاص بك لدعوة أصدقائك والناس التسجيل في هذا الموقع. الخيار الثالث خاص بمسابقة الناس الذين يسجلون في الموقع. الخيار الرابع سيعطيك هنا خيار لتغيير كلمة السر، وستجد أيضا ربما هنا مستطيلين لإدخال حسابك على باير وتأكيده، وإدخال رمز الحساب الخاص بك عند السحب مكون من 4 خانات. الآن نأتي إلى الخيار الأول في القائمة الثانية، وهي كيفية استخدام الموقع. الضغط على الخيار الأول، خيار المزرعة، ستجد بأن الموقع قد أعطاك هدية طائر متوسط بقيمة 8000 قطعة نقدية كهدية، وسوف يبدأ لك بتجميع النقاط. تستطيع أنت الإيداع في الموقع وشراء ما تريد من الطيور وتفعيل حسابك. الآن نأتي إلى الخيار الثاني في القائمة الثانية، وهو خيار المخزن، وهو الضغط عليه ستجد بأنه سيبين عدد الطيور الذي عندك وكم قاموا بتجميع من نقاط. هنا وقبل التجميع أدخل الرقم الموجود في المستطيل، والضغط على هذه العلامة ستجد بأنه قد قام بجمع النقاط من هذا الموجودة هنا، ووضعهن هنا تمهيدا لبيعهن في المتجر. لا نذهب إلى خيار المتجر، الخيار الثالث في القائمة الثانية. ستجد أن كل 199 نقطة هي عبارة عن قطعة نقدية، وستجد بأنه قد قام بتحويل هذه القطع بشكل، وقام بتوزيعها على الرصيدين كما في الشكل. الآن نأتي إلى نظام الجوائز في هذا الموقع. نظام الجوائز في هذا الموقع، هناك جائزتين كل 24 ساعة،
الجائزة الأولى أعطيك ما بين قطعة و100 قطعة نقدية. بالضغط على هذه العلامة تكون قد حصلت هذه الجائزة، أضافها على حسابك في الموقع. الآن بالضغط على الجائزة الثانية أيضا من 1 إلى 40 قطعة نقدية كل ساعة. قم بإدخال الموقع، قم بإدخال الرقم في المستطيل والضغط على العلامة، وأيضا قام بإعطائك على رصيدك في الموقع، رصيد كل ساعة. هذا الخيار لمن قاموا بتفعيل حسابهم على باير جائزة. هذه نأتي الآن إلى الخيار الثاني في القائمة الثالثة، وهو خيار التبديل، وهو يسمح لك بالتبديل ما بين رصيدك في السحب والإيداع إلى رصيدك في الموقع. الحد الأدنى للتبديل هو 1000 قطعة نقدية بمقدار 5% جائزة عن كل قيمة تبديل. لأن هذا الخيار هو كيفية تفعيل حسابك في الموقع، وذلك عن طريق اختيار نظام الدفع باير أو النظام الأخرى، ووضع كمية ما تريد بالدولار الأمريكي هنا، حيث أن كل دولار أمريكي يعادل 4000 قطعة في الموقع. واستكمال الإجراء تقوم بالضغط على هذا الخيار أو هذا الخيار حسب نظام الدفع، حسب النظام اللي تستخدمه أنت. الآن الخيار الثالث هو للسحب من الموقع إلى خيار، وهنا يطلب منك أن تفعل موقعك بإيداع ما لا يقل عن 2 دولار في الموقع. لاحظ الآن الخيار الثاني هو لأن تقوم بعملية ضبط نظام الدفع عندك سواء كان باير أو الأنظمة الأخرى، وكيفية الدفع والضغط على هذه العلامة استكمال هذه. وهذا الخيار للخروج من الموقع. موقع جميل، وأتمنى بهذا الشرح نكون قدمت وصف مختصر لهذا الموقع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.